يا شباب بنهد الشارع، انخفست الأرض. الزفل تنخفس عند لولو ماركت، عند مدرسة الفل. انتبهوا اللي جاي من عند الدوار البلدية لا حد يجي. نزلت الساعة 8 تصيروا في الدوام. الله يخلف عليهم، الله يخلف عليهم. أمطار جدة الخميس، أمطار جدة. هنا صور هنا، شوف المساحات شغالة. يا ساتر، اوتوماتيك كلها اشتغلت اوتوماتيك. ها كلها اشتغلت اوتوماتيك. أبو مصعب من جدة.